كلكم تكونوا عارفين الرسوم المتحركة ديال Ghostbusters، صائدو الاشباح، اللي كانوا كيبداو في التسعينات وفي الثمانينات. داكشي اللي شفنا اليوم في الجهوي، ما عرفناش بنادم واش غادي يحارب الغش ولا غادي يقلب على شي جن، على شي شبح، على شي عيشه قنديشه. ما فهمتش. حنا كلنا ضد الغش وضد الفساد وضد التخلويط في المغرب. حنا كلنا باغيين المغرب يزيد القدام، ولكن ماشي بالطريقة هذه. كنحاربوا الفساد والغش من الجذور ديالو، من داك الاستاذ اللي ما كانش كيجي العام كله، من ديك الاستاذة اللي كتبقى مجمعة قدام الباب ديال المدرسه، من ديك الاستاذة اللي كتشرب اتاي قدام الباب ديال القسم. كنحاربوا الفساد من هادشي، وعاد كندوزوا للطالب ولا التلميذ باش نحاربوا الفساد، ولكن ماشي بالطريقة هذه نفكروه نبولوه في السروال ديالو. الدول كلها كتحارب الغش، ميريكان، استراليا، الشينوا، ولكن ماشي بالطريقة المتخلفه. كيحاربوه بطريقة حضاريه، ما يخلعوش الدري. ماشي نتوما باغيين تبولوا الدراري في السروال ديالو، واخا يكونوا حافظين شي حاجة غادي ينساو عليها. شنو هي تشد فردي؟ انا كنسميه فردي، هذاك ديك اللعيبة اللي مخرجينها من الشكاره دايرة بحال الفردي. تشد فردي كتقول لها جبدي واش عندك شي تليفون، ماشي تليفون. راه بنادم واخا ما عرفتش شنو يكون حافظ غينسى على كلشي. بنادم قاتل العام كله كيحفظ غير من يوتيوب، الاستاذ ما كانش كيجي العام كله حافظ الدروس غير من اليوتيوب، نتوما تزيدوا تكملوا عليه بديك الطريقة هذيك. ماشي بديك الطريقه. حنا كلنا ضد الغش، ولكن ماشي بهذه الطريقه.